لو انت شغال في مجال الفرونت اند وعايز تستخدم اداه تساعدك تطلع لك البروجكت بتاعك في وقت قليل، هتلاقي عندك اداتين مهمين جدا، البوت ستراب والتيلويند. ايه بقى الفرق ما بين الاثنين؟ البوت ستراب بنقول عليه ان هو كومبوننت بيزد، ومعنى كلمه كومبوننت بيزد يعني هو في مجموعه جاهزه من المكونات الكامله الجاهزه، زي مثلا البوتونز، زي النافز، زي مثلا المنيوز وهكذا. انت بتبدا تاخد الكومبوننت وتستخدمه عندك في المشروع زي ما هو، تقدر طبعا تعدل عليه، بس هو عامل لك الكومبوننت وانت بتاخده تستخدمه على طول. البديل الثاني هو التيلويند. التيلويند بقى مش كومبوننت بيزد، التيلويند بنقول عليه ان هو يوتيليتيز بيزد. معنى كلمه يوتيليتيز بيزد يعني هو عامل لك مجموعه كبيره قوي من الكلاسز، كل كلاس بيريليت بروبرتي او خاصيه معينه في السي اس اس، انت بقى بتبدا تاخد الكلاسز دي وتستخدمها عشان تطلع الكومبوننت او الشكل اللي انت عايزه. التيلويند كمان فيه كومبوننتس، بس هو مين اللي مبني على فكره اليوتيليتيز. الفرق بين الاثنين ان البوت ستراب ممكن يديك كومبوننتس بشكل اسرع فتعمل البروجكت بشكل اسرع، بس هو ليه ستايل مميز، فلو انت عايز تغير شكل الموقع بتاعك تماما بالبوت ستراب هتحتاج ان انت تعمل تعديلات اكتر بكتير. التيلويند هيبقى كاستمايزابل اكتر وهيخليك تعرف تعدل بشكل اسهل بكتير، وكمان البرفورمانس بتاعه هيكون افضل شويه لان هو بيشيل كل الاكواد اللي انت ما استخدمتهاش من اليوتيليتيز او الكلاسز بتاعته. قولوا لنا في الكومنتس انتوا بتفضلوا اكتر التيلويند ولا البوت ستراب.